يمكن هل باكر يشيلون ويا الصبح كانهم يحملون. شوف خياتها يجتمعن هاي قاعدن سوا ويا عمتهن زينب يسولفن، لكن من تجي العليلة توصل يمهن يقطعن الحكي ويتفرقن. انهضمت شافت رقية تحضر هديماتها، اخواتها اخوانها، حتى عبد الله الرضيع سلام الله عليه حضروا له كاروكه وقماطها، لكن العليلة ما حد قالها بنيتي حضر هدومي خيتي. ويا الصبح كانهم يحملون حجي السمعت من يضعنون من يضعنون من يضعنون بويا بالدار ما واحد يخلون. الله أكبر. تقول انظر خواتي من يجهزان من يجهزن هدوم السفر كلهن يوالمن. كل من حضرت هديماتها وغراضاتها ابوي قال لهن حضرن هديمات انا شو ما قال لي ليش. يقول يصدن علي ولياش يبكان ومن التفت كلهن يسكتن. ما يقدرن يسولفن وياي. ها وين راحت العمتها زينب تقلها جيتك يا عمه يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا عيوني ومن الدمع تمطر جفوني يما يا يما. اريدك تتخيل الموقف. ها العليلة قاعدة قبال عمتها زينب، لكن زينب ما بيدها شي قاعدة تبكي وتعرف بخبر انه الحسين ما راح ياخذها. تقلها ان كان قلتي لي شلوني يا عم خافا تخلوني روحي تقلي وتنعتن حاب كانها تعلم يا عم زينب. وهالليلة قام الكبد يلهب وقلب بحزن من هسه شيب. بعد شو تقلها مولاتي زينب؟ تقلها تعال هنا يمي الحزينة. الله الله بهاي الدمعة. ها يا الحزين يما وخلينا شمك يا الحنين عما يا فاطم بديان مالك مكان بهالضعين. عما مالك مكان ويانا. تدخل عليها مولاتي رقية، وهاي ايام السيدة رقية الليلة او باكرها، وان شاء الله نقرا لها. تدخل عليها تلقاها تلم بهديماتها. شو تقلها؟ تقلها لا تلمين لا تلمين هديماتك يا خيتي لا تلمين. فدوى روح الهاي الدمعة. ها ليش خيه ما تروحين ما تروحين ويانا يا العليلة ما تروحين.
الله أكبر. يدخل الحسين بأبي وأمي يلقاها حزينة لما غريضاتها وتبكي بنيتي أنا متأذي على فراقك، مو أنت متأذية على فراقي، لكن ورانا درب طويل وخاف تموتين، وإذا تحبين تبقين هنا يا أمك أم البنين. عينها عليك والداريك أم البنين، هم توسلت بالحسين لكن ما أخذها وياه. تقول له بالله العليلة، تقول له يا ابو يا مودع الله وراشد النية، بس خلي على بالك عندك بنية. تقول له ابويا مو تروح هناك وتلتهي وتنساني، انا ظل بوعد منك يا حسين. يا ابويا مودع الله وراشد النية، بس خلي على بالك عندك بني علي، لو تنتظر منك بعد جاي بويا بعد جاي قضيت عمرك عينك علي. بويا ما اقدر انا ما اتحمل فراقك. تقول له قلبي يلجم من دقة الباب. بويا والله كل ما يندق الباب حسبالي انت جيت لي. قلبي يلجم من دقة الباب، بيك انا افكر ترد يا ياب يا ياب يا ياب، حتى ترد وحشة الغياب، ولمتنا ترجع لمة احباب. بويا يا ابويا يا ابا عبد الله، احس هم بدليل الحزن، وراهم تتشوغات من راحوا عفوها وراحوا وظلت تعاين بويا يا حسين. وراهم يا يوم اللي يرجعوا لي، وراهم هلا تضيعون يا يوم اللي يرجعوا لي، وراهم يسلين الحزن صبح ومسيء. راح الحسين وعافه وظلت قاعدة بالدار ووحدها هاتف تر من حجرة لحجرة. هنا ابوي الحسين يقعد، هنا نسولف وياه، هنا نقعد وياه. تقول الهجر حيل ودمع دايم يرد لا، يون قلبي وجرح اهلي يرد لا، ابوي حسين يا روحي يرد لا يرد لا، لو ايس واقول انهاي. قلت لك ام البنين بقت وي العليلة بالدار، جت عليها بنيت انت مريضة ولازم تنامين وترتاحين، وعدنا ابوك الحسين ان شاء الله الامور تمام تصير بخير بكربلاء، يودينا عمك العباس ياخذنا يمه اخيك الاكبر. لكن نامي يا بنيتي وارتاح انت مريضة. تدري ايش تقولها؟ تقول كل ما قلت نامان يا عيوني، اسمع يا غيور، ها كل ما قلت ناما يا عيوني يا عيوني، شو بالطيف كلهم يحاجوني، انا لو ادري هيك فراقهم حار، انا حار ما قلت خلوني بالدار. لكن شو اسوي بعد اللي صار؟ تنيمها ام البنين، لكن ام البنين توسلت بالحسين، والحسين ما اخذها وياه. تقعد وحدها دق بابها قلها مولاتي جايك انا فد واروح ليك.
عندي مريض، عندي هم، عندي مشكلة، تقعد وحدها أم البنين شو تقول بالله يا حايد ضعن ابو السجاد وني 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 انا ام الاربعة الماء فتر يما يا يما وني تقول بقت بس العليلة تنوح واني اصبر غواوين والنخفي تقعد وحدها بهاي هدوة الليل. هسه بمثل هاي الايام العليلة قاعدة ورا الباب ومنتظرة ابوها الحسين ايش وقت يرجع. اول ما تقعد من النوم ورا الباب متاني ابوها، كل ما لها ويحرك الباب قالت اجا ابوي شايف هذا اللي ينتظر عزيز على قلبه شلون حاله. شو تقول بالله؟ تقول وي وقت الغروب يا ابا عبد الله نظرة يا مولاي، تقول روحي تحن وي وقت الغروب